قالت لي يا شيخ ارفع شوية المستوى. أنا حاب نجاوبك يا أختي، وعلاه نرفع المستوى؟ فهميني علاه. هذه حصة عوام، رانا في الجامعة، رانا في الأزهر، رانا في الزيتونة، رانا في زاوية، رانا في مناظرة علمية. وين رانا يا أخي؟ هذه حصة تدخل بيوت الناس، يسمعوها عوام المسلمين، نتكلموا لهم باللغة اللي يفهموها. مثل لك مثال، أنا ما نقولش النقاب، نقول العجار. تعرفوا واش معناتها العجار؟ يا كاع فاهمين العجار، ولا نروح نقول النقاب، نقول العجار باش الناس قاع تفهم. هذه علاه نروحوا نرفعوا في المستوى؟ وين رانا يا وانا شفنا اللي يرفعوا المستوى حتى ولا تزير يذبح خوه والعياذ بالله. خلونا في المستوى اللي رانا فيه، رانا لاباس. هذه حصة عوام تاع ناس كيما انايا، ناس مساكن ببساطة، هذا يفهم خوه، وان شاء الله الامور تمشي ورحمة ربي. هذا مكان. والناس اللي يحوسوا على المستوى الرفيع، راهو كاين حصص الله يبارك. روح ابعث، ارفع المستوى، زيد ارفع المستوى، رفعوا المستوى حتى قال لك ما يجوزلكش تصلي مور الامام الاسود والعياذ بالله. لا، خلونا كما انا مهنيين والحمد لله. ان الله تبارك وتعالى يقول.